ام امير اوقح منها ما بي. كذابة. أنا ما سامع ام امير كل حياتي على الشي سوته. هي أنا متزوج هلا. تعرفوا ليش رميت الأولاد وعطيتهم للميتم؟ أقولكم ليش؟ أم أمير تفوت على بيتي تقتل الأولاد وتشيل السكينة قدامهم وتضرب مرت أبوهم بالسكينة، تمام، وتعتدي عليها وتصورها وتهينها وتشلعها هدومها وتصورها بس وهي مصلخة وما لابسة هدوم. شوفوا، تفوت على البيت تضربها تشلعها هدومها، تمام، وتضربها بس سكين وتقص لها شعرها وتحلقه، ومصورتها ونشرتها. هاي وينها وين من رب العالمين؟ هي ومرام الوطن هاي اللي معاها. أنا كنت بالشغل وهي كانت تضحك على الولاد وقاعدة بالبيت. هاي مامير مسوية هيك، ما قصرت بيا. شي نهار راح يجي حدا يسوي بيك جدان انتي.